أن ربنا كان يعرض الوجود بالنجاح. طبعا احنا مش بنقول احنا قاعد مع الشباب وبس، ده كل الناس مش حد فيهم هيتأخر في الحياة كلها كده، لكن برضه الناس بتبص لكل موقف وكل وقت في المرحلة دي عمل ايه؟ برضه عشان ما تبقاش كل الدنيا هي كويسة مع بعض كله ونشكر نفسنا بعض ونشكر نفسنا. لكن بصراحة قدمت واجب وطني عظيم. احنا ما نعرفش الأبعاد السياسية كانت شخص السفينة كل يوم كان بيسيب علينا الضغوط بتبقى عاملة ازاي؟ انا عارف كانوا صراحة مشككين ان احنا هنقدر ننقذ هذه السفينة اللي بدأ يشتغلوا القرارات عنه والله ده صعب جدا. مش منظر فعلي طبعا. انا بتكلم عن 23,000 طن 13,000 حاوية طول المركب والمتر والميكانيكا 30 مؤسسة 250 متر عرض بتاعها 59 متر ونص بتكلم على العمل ده حضرتك إعجاز اللي انتوا عملتوه ونفذتوه إعجاز. اللي أنا شفته ده طول 6 أيام زي ما أنا كنت بواجه مع الناس سواء في القطارات أو في الكهرباء يعني قعدت هنا وقعدت هنا صراحة. أنا ما كنتش عارف نوع المركب. أنا بقول مثلا كده بسرعة واحدة معاك برضه اسمي سعيد ومعادي وبتاع ال6 أيام دول واحد مع بعض برضه أنا عايز أقول إن أنا شعرت إن كل واحد له نفس عمل دي قلبه على المجال وقلبه على البلد. أنا كنت بتواجه معاكم كل الوقت كنت شاعر بيكم إن أقل واحد حتى يكون يجيب الشاي ولا يجيب الشاي كل الناس عندها رغبة وأمل وقبول وما تفكرش بيتها ما تفكرش تعمل إيه ما تفكرش تنام فين كل حاجة الحمد لله ماشية بهدوء وكفاءة عالية. أنا حقيقي دايما بتشوفني أحب إن أنا أشتغل بهدوء حتى في المواقف الصعبة. أنت مش بتقول كل فترة يعني أحافظ على أعصابي وحاسس إن أنت ما تبقى هادي بس تشتغل تعرف تفكر كويس ما تغلطش. فتبني الصورة بتاعتك دي الهدوء قدام الناس وده بيدي ثقة كمان. أنا بصراحة أنا بدون ثقة أنا ما كنتش شايفهم بيشتغلوا ومنضبط إن إحنا الموضوع ده مش هيطول أكتر. أنا عارف أنا بقول بسم الله الرحمن الرحيم خلاص كده. مرة تانية برضه اللي حصل دوت فضل من عند ربنا ونعمة. كنا نحن قائد فعلا وجوده والسيد رئيس الجمهورية قائد عام المسلحة بالتالي لازم يكون أصلا الموضوع دي عشان يكون الناس مشكلين مش أي حاجة جاي والناس مشكلين وأنا شغل الناس كلها على أعمل تاني إن شاء الله. هو رأيي الفضل في المستقبل سهل جدا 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 جدا. ليه؟ لأنه معيش عمر الموضوع. أنت لو مثلا بيكلمني فعلا سماحات يعني كل يوم 3 مرات ده هو الضغط عليا يوم 3 مرات وقال لي زي ما قلت سمعة مصر فرقبت انت والرجاله طبعا. طبعا كلمه كبيره لكن احنا الحمد لله بنستقبل المسؤوليه والبلاغات اللي كانت تصادر ان احنا المفروض نخلص خلال اسابيع او 4 اسابيع وكان كده حرام. فكل احنا نركز في موضوع الاسابيع نطمن على ربنا ما نغارش اول ما نفكر ربنا ونثبته علينا وتوفيقه لينا والناس وصلنا للسنه دي صرنا سايب وقت صغير مركز كده الميه بتمشي حاجه يعني ده ما يحصلش عنه كده حتى ده قالوا مفيش يعني احنا هنستخدم جنس الكل دي اول سفينه استخدم فيها القرارات عمليه التوسط والشبكات اول سفينه حصل فيها شهر مجنون تقعد 6 ايام واول ما تطلع معايا شهر بالظبط في شيء الكلام دول اللي فضل ربنا علينا برضه سعيد ومبسوط ومبسوط وكمان ان احنا كل عمل بنعمله نحط ده نموذج قدامنا. اقول لك وانا جربت نفسنا في الاهواء الشخصيه ما كانش لينا قرار من الشغلانه دي او من التاني. هو ده سر النجاح. هو ده سر النجاح. انت تشتغل حاجه واحده بس ولا الشغل اللي انت بتعمله معيش في هيئه الرئيس البلد كل ده. انا طبعا الرئيس المحافظين طبعا اساتذه يعني لكن الرئيس مرتبط العالم كله مش مرتبط في الرئيس البلد بس. اي حد فيها بيقول اي كل الناس بتسمعه. شفنا من اول كل حادثه كل العالم كان بيسمع حادثه كبيره كل القرارات اللي كانت بتتخذها واول لما عامل السفينه
كده على 4.5 يوم الاثنين جزء يعني جزء بنسبه 30%. انا بصراحه لما شفت البنك ما عجبنيش خالص يعني قلت لا احسن شويه، لكن لقيت العالم كله بيتكلم بس في امريكا كانوا بيكلمني بعد ما جامع 5 دقايق يقول لي مبروك، يعني الناس كلها مستنيه تعرف السكوت اللي انت عملته، الناس كلها مستنيه انا ما بستناش انا بقول كده هي كانت خلاص يعني والله انا كنت في المره مش انا مش عايز احتفل كنت فاهم يعني سلام عشان لكن انا مش عايز احتفل بالموضوع ده بس لقيت كل الدنيا بتتكلم والناس بتتعامل خلاص يعني خليت العالم خلاص الصدر قضيه مش صغيره ما بحبش دايما برضه في كلامي بقول ايه تقدر لسه كده صغير 24% ان شاء الله خلاص وضع الرسول يعني انا ما حسيتش ان الرسول ده ولا كتير الرسول يعني هو الارض طبعا بس كده كده مش حاطط راس ده مش كده الناس كلها كده وخلاص بقى الحمد لله دول لسه بدنا شويه استنى ده ان شاء الله انا بقى بحكي بسيطه كده عشان اعرف بس يعني العمل في الدار كده عمل مدوام يعني كل ما تشاور فيها